ورجعنا لكم توا في ال partie الثانية من اولاد الكوجينه. donc كيما ريتو، كان تبعتونا ولا bien sûr كان ما نجمتوش تتبعونا، تنجموا تشوفوا في ال chaîne YouTube وال page Facebook بتاع التاسعه. donc les recettes اللي مازالوا كي فاتوكم، حضرنا les deux entrées نتاعنا مع الشيف وليد والشيف مؤمن، وتوا باش نشوف الشيف مؤمن شنو باش يبدا يحضر. كما قلت لك، شنو باش نحضر؟ باش نحضروا ال roulade. ال roulade، roulade مش نتاع sport، donc roulade هذا escalope. roulade تاع اسكالوب باش تعاوني. الاسكالوب معناتها باش يعمل roulade، هذيك كيفاش تسميت الحكاية هكا ولا معناتها باش نغولوه باش يولي نرولو. باش تعطيني شوية اسكالوب الفيرما من غادي عاوني. donc مش cordon bleu معناتها؟ لا لا لا. حاجة اخرى هذه. باهي، donc نمد لك اسكالوب الفيرما. اسكالوب. باهي، دجاج الفيرما، تفضل شيف. كالعادة نعطيك المهمه، هذا يخليه بحذايا. escalope de dinde الفيرما، باهي برشا. هيجا بحذايا نعطيك المهمه. قل لي شيف. نشوفك حفظت درسك ولا؟ bien sûr chef. شوف شنو نسحقوا قبل كل شيء. حطينا ملح احنا، c'est bon. donc زيت باش نزيدوها. D'accord، المغرفه اللي انا تو ما عرفتش اسمها. وشيف راني ما يسالش اللي تبعوا فينا راه تنجموا اسمعني يا شيف، انا راني ناقف قدام المغارف هذوما الكل، الا غالب احنا في الكوجينه نستعملوا ديما. هذيك écumoire هذيك. باهي، جيبها جيبها جيبها. جيب هذه، ما يسالش، احنا في الكوجينه التونسية راهو نستعملوا كل شيء، معناتها ما يسالش. صحيح. وصحيح كلهم مغرفه ولا؟ bien sûr، كل حاجه. تحرك لي المقارونه. كل حاجة عندها l'utilisation نتاعها. donc l'épi d'or ouverture. اخترنا papillon l'épi d'or. ال salade papillon تجي باهيه برشا هكا ولا؟ هي يعني 100% semoule سميد، بنينه وخفيفه، وباش نطيبوها al dente 7 minutes. باهي برشا chef، donc ما نحطوش برشا خاطر salade هي، هكا ولا؟ خاطر سلاد. هكا ça va؟ c'est bon. c'est bon. donc كملنا من مقارونه l'épi d'or. به، ونحركوها bien sûr. يظهر لي شيف هذه astuce مهمة برشا، اللي اول ما تحط المقارونه لازم تعمل لها هكا تحريكه صغيره. اي، باهي برشا شيف. باهي، باش نتعداو توا، كنا حضرنا des bâtonnets نتاع carottes سفنيريا، bâtonnets نتاع باذنجان، جبن قيصر ادام. ادام، donc نجم نستعمل ادام وجوده كيف كيف. اي، كيف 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 كيف. bien sûr. وتوا باش ناخذوا سكالوب باش نشرحوه. اسكالوب الفيرما، donc انا شيف باش نخليك تشرح انت الاسكالوب نتاعك، باش من بعديك تورينا surtout l'astuce كيفاش باش نعملوا les roulades نتاعنا، OK؟ واضح. باش نشوف ساعة مع شيف وليد شنو وين وصلت الساعة ال crème. Normalement ال crème حضرت. ال crème ça y est déjà حضرت. باهي برشا، c'est bon. توا باش نعملوا توا شنو باش نعملوا؟ Belle tartelette طايره برشا. Tartelette. Tartelette حلوة برشا اللي هي déjà prête حاضره. Banoise Dr Oetker حاضره. Justement باش نزيدوها شوية جولدينا. باهي برشا chef. Voilà، باش نستعملوا الحليب ناتيلي بتاعنا. باهي برشا. قداش شيف نحطوا كيكة جولدينا؟ 80 غرام. 80 غرام، 80 غرام. 80، voilà، 80 غرام على 200 غرام، 40 غرام، معناتها 40 غرام على 100 غرام المستحضر هذايا نتاعنا. مستحضر Banoise. Voilà، justement، ومن بعد باش نزيدوه الحليب ناتيلي، voilà. باش نزيدو حليب ناتيلي، قداش زاد شيف؟ 25 سنتيلتر، 25، حاجة قليله. تاع كاس صغير. كاس صغير، voilà، ونخليو العجينة نتاعنا ترتاح. نحن déjà سبقنا حضرنا العجينة نتاعنا. حضرنا ال pâte نتاعنا. Voilà، وقاعدة توا ترتاح على روحها، ومن بعد باش نوريو للسادة المشاهدين كيفاش باش تتم العملية نتاعنا. نذكروا الشيف خاطر احنا حضرنا ال pâte نتاعنا، c'est bon. Voilà. Donc voilà، juste نذكروهم، donc قلنا 80 غرام جولدينا. على 200، على 200. على 200 غرام Banoise Dr Oetker. Voilà. باهي برشا، donc les mini salés Dr Oetker Banoise حاضره باش. Voilà، جربناها donc في عده مرات وحاجه حلوة برشا و c'est très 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 légère donc. وتلقى les ingrédients الكل كيفاش نعملوها كل. Justement، نلقاهم موجودين في الباكو نتاعها، كله موجود. وباش نوا باش نحضروها شيف؟ توا باش نحضروها، justement توا باش ناخذ ال poêle نتاعنا. ال poêle TVS déjà هكا حضره، معناتها سخنت. فيسع، justement فيسع ما تحضر. عندنا زيت نجمه. زيت نجمه كالعادة والعويت، باش ناخذوا شويه. شوية زيت نجمه. Voilà. Chef، ال pâte نتاعنا ما نزيدوهش شوية فرينه؟ لا. ما تستحقش. حضرة، donc هكاك باش نرجعوا الحاجات نتاعنا الخدم هذه حضروها. حاجة جديدة حاضره، ما حاجة جديدة حاضره، donc ما تقصي facile، تلقاها بكل مرة، donc تلقاها في الكوجينه نتاعها حاضره، voilà. باهي برشا. الزيت نتاعنا هكا. Donc الزيت نجمه فاش باش نستحقوه؟ Justement، زيت نجمه فاش باش نستحقوه؟ باش ناخذوا شوية champignons. Champignons ما. Justement. استقطرناها من الماء. استقطر من الماء نتاعو، كل شيء مريقل، voilà. توا. شيف نتاعنا منظم، champignons ب les pinces. Bien sûr، نحن هكاك عودتنا الكوجينه وتعلمنا من الكوجينه هكاك، خاطر نحبوها برشا. شيف، انا déjà à propos اللي احنا تعلمنا من الكوجينه، وانت بالحق نحس في برشا حب من الكوجينه. Bien sûr. اللي خلاني نسال روحي شنية اللي في يدك. هذيك تو بعد نقول لك عليها بعد. نتصور الناس الكل يشوفوا في فرشيطه في يد الشيف، شنو هي حكايتها؟ في العاده والعوايده نتاعنا، l'épinard نتاعنا نسمطوه في شوية ماء ونحطوه الفازات. اليوم بدلنا recette donc l'épinard نزيدوه من الاول توا مع الزيت. باهي برشا. مانيش باش ننسى راني حكاية الاكسسوار نتاعك باش تحكي لنا عليه. بعد نقول لك عليهم الكل. مانيش باش ننسى. كيفاش هرب؟ لا. هرب. هذاك حب الكوجينه. هو مش باش يهرب برشا، خاطر انا بقدره ربي مش باش نخلي حتى حد، خاطر بالحق معناتها quand même les chefs نتاعنا الحقيقة ديما اللي يجيو ديما يجيونا بحكايات ياسر جديده، ب des accessoires، voilà. donc chef، لا. حطينا البصل من غادي هكا ولا؟ بصل توا باش نحطو، voilà، باش نحطو. حطينا champignons même وحطينا سبناخ. السبناخ نتاعنا. قداش السبناخ شيف؟ السبناخ عندنا 200 غرام، تبارك الله يبدر. 200 غرام. 200 غرام سبناخ، champignons شوية مش برشا. باهي برشا. Voilà. حطينا نقولوا احنا 3 مغارف champignons. حضرت لك حاجتين حلوين اليوم باش نخليهم بنين برشا برشا. ترى خمم معايا، قول لي ما يسالش. في الحلو ساعة ولا في ال salé؟ لا لا، في ال salé مازلنا. هوني في ال recette نتاعنا في ال tartelette. اليوم عملنا كل شيء بالعكس. اي. اليوم كل شيء بالعكس، اللي هو خذينا escalope de poulet الفيرما. اي، باش نحطوه توا الاسكالوب؟ توا، خاطر علاش باش نحطوه توا؟ على خاطر خفيف برشا. Donc ال goût naturel نتاعو. ال goût naturel. باهي برشا. Oui chef، ال moutarde chef بحذاك déjà، moutarde بونا حاجة هايلة برشا. كيفاش باش نستعملوها شيف؟ باش نستعملوها في ال roulade، donc باش نعطيو نكهة اخرى. Juste باش ندهنوها بالقداش. تلقاها حاضره. احنا كاينه فاتتنا حكاية شيفه. اي، شرحت. الاسكالوب في الفيرم شرحناه وفوحته زاده. فوحته شوية ملح، فلفل اكحل. ملح، فلفل اكحل. شوية نعناع، شوية زعتر. شفتوا شيف؟ قلت لكم راه شيف مؤمن ديما les astuces، كان ما نقولوش انا يقولهم لي، ما يقولهم ليش. Donc ملح، فلفل اكحل. ملح، فلفل اكحل. نعناع. نعناع، شوية زعتر. شوية زعتر زاده، زعتر باهي برشا للدجاج en général، هكا ولا؟ اي. وندهنوها بالموتارد بونا نتاعنا. En grains. En grains، باهي برشا شيف. باهي. ومن بعد؟ سهله، توا باش يجي الخدمه. نشوفوا ال roulade. الخدمة كلها هذه خليها بحذيك. ايه شيف، تفضل. هذه هكا، شو باش نعملوا بالضبط توا؟ باش ناخذوا شوية احبق فرشك. شوية حبق، ريحته déjà الحبق كيف تقصها تفوح بالباهي. قلت لك يعني سبحان الله، في تونس الخضرة عندها نكهه spéciale بالحق. Donc شنو باش نعملوا؟ باش ناخذوا jambon، باش نقصوا على اثنين. قريب هكا ال cordon bleu comme. مش ال cordon bleu، احنا في bâtonnet تو كي يولي حاجة اخرى، voilà. Roulé تو تشوف الفرق. Donc باهي، نحطوا ال jambon على كبر الاسكالوب نتاعنا. على كبر اسكالوب. اسكالوب الفيرما bien sûr. ومن بعد شيف باش تبدا تزيد في الخضرة نتاعك، هكا ولا؟ من بعد باش نبدا نزيد في الخضره. Donc هذيك البازا، باش ناخذ شوية courgettes. باهي برشا. باش ناخذ شوية بتنجان. بتنجان وشوية ادم قيصر. بزايد فرماج هذا. بزايد fromage، surtout ال escalope احنا باش نحطوها شيف تتقلي، هكا ولا؟ باش نصمتوها في الماء بعد. باش نصمتوها، voilà. Donc بالسخانه الجبن القيصر نتاعنا باش يذوب في الفم، surtout من بعد عرفتك اللي يعطي ال goût هكا vraiment goût خفيف وبنين برشا، هكا ولا شيف؟ صحيح. باهي، فهمتك انا توا علاش roulade de poulet. سهلة برشا. سهلة برشا. Donc نعملوها بال papier donc Topic تولي سهلة برشا. بال papier film. Papier film Topic، باهي برشا شيف. باش نسكروها من هنا. باش تاخذ الفورمة، هكا ولا؟ تاخذ الفورمه. خليوها في الفريجيدير. ليه؟ كلشي كان باش نحضروها mise en place يعني. Mise en place، انا قلت بالك باش تشد الفورمة نتاعها باش تنجم تسد. ليه؟ نوريك كيفاش باش تشد الفورمة نتاعها. اي، ورينا شيف. Déjà donc نفورموها بال papier film Topic. هكا نسيريو عليها من هنا هكا. Vraiment حاجة هايلة برشا، c'est الناس الكل لازمها تجربها. C'est bon. مريقله، هيا باهي. او ايمان قاعدة تتعلم، كل مرة تتعلم. ايمان، تنجم تعطينا شوية sel et poivre؟ Bien sûr chef. Merci beaucoup، عايشك. Bien entourée ايمان. انا assistante هيلا. Même temps يلزمك تتعلم شوية انت زاد. تفضل علمني انا شايف فين وصلت. انا فتك شويه. نرى في السبناخ نتاعنا الكل ça y est. كله باش يقعد la même couleur السبناخ، اللي حاجة حلوة برشا، خاطر ال poêle عاونتنا ياسر ياسر. ال TVS. ال TVS، donc كان جات une autre poêle ما تعطيكش la même couleur نتاعها. ما يقعدش هكا اخضر. Voilà justement، باش يقعد الاخر. Voilà، نحن حسب الحاجة شوية poivre. شوية ملح، شوية فلفل اكحل. شوية ملح، شوية فلفل اكحل نتاعنا. ما نزيدوش فحات اخرين شيف؟ هكا، donc خاطر عندنا مع ال crème fraîche نتاعنا ومع الحليب من بعد نتاعنا. Voilà، عندنا من بعد الفازة نتاع اللي تحبها انت برشا، اللي قال عليها الشيف، الهريسه نتاعنا تيكال، voilà. Si انا الناس الكل تو فضحتوني، الناس الكل. لا لا ولا لا، باش تجيك توزويز، عرفت؟ توزويز ولا حاجه. انا نتصور ما فماش حد في تونس ما يحبش الحار، هكا ولا؟ Bien sûr، تونس كلها تحب، الناس كلها تحب، تونس الكل donc يحبوا التوزويزه هكا. باهي. ومن بعد؟ انت مغرومه بالفروماج ولا؟ برشا. برشا، تعرفوش هذا شكون؟ Bien sûr، fromage قيصر، جوده. جوده جوده جوده، voilà، تعرف؟ انا ناكل، voilà. نجمها. Bien sûr، نحاول. ولا نعطيك حاجة ما اسهل؟ اعطيني شيف، كيما تحب انت. حاجة ما اسهل، voilà. انت شيف، انت اللي تقول لي كل شيء. تدلل تدلل. Donc تنجم تعاوني شوية على ال poêle نتاعي، تنجم تحرك شويه. Voilà، يعطيك الصحه. OK، donc حركها هكا شويه. Justement، ما تخافش، شدها بيدك، ما تخافش، voilà. شايف راهو quand même. نعرف طيب. نعرف نطيب. Bien sûr، bien sûr. ما نخافش، انا نلبس تابلي وندخل الكوجينه، بالحق عندي ماكله بنينه برشا. طيب باهي. Surtout الماكلة التونسيه. OK. انت شايف توا كي مشيت لايطاليا طيب لهم زاد الماكلة التونسيه؟ Bien sûr، bien sûr. ويحبوا، انا نتصور اليوم يحبوا برشا على الماكلة التونسية ولا؟ استانسوا بالماكله نتاعنا، donc ما نبعدوش على بعضنا برشا. Donc كيما توا تونس عندنا في les pâtes وعندنا في الفازات نتاعنا اللي هما سبقوا بهم شويه، donc كيما احنا ب les trucs نتاعنا tunisiens ولا ياكلوا ولا فازات اخرين نتاعهم. فهمتك، باهي برشا شيف، هذايا حركناها، vraiment ما فما حتى شيء. شد. هاني جيتك الشيف مؤمن، ناخذوا une cuillère. باهي برشا، donc chef، fromage قيصر وقتاش نزيدوه؟ فرماج قيصر من بعد شويه، اخر مشفى. اخر حاجه. اخر حاجه. اللمسة الاخيره، اللمسة السحريه كما نقول انا. توا باش نزيدو هريسه توكال. توكال، حتى في الحلين نتاعها c'est très facile، donc توزويزه صغيرة باش ما نعملوش برشا، voilà. باهي برشا chef، donc الحاجة الباهيه في ال TVS اللي vraiment تنجم تحرك باي مغرفه، ما تتجرحش ال poêle، voilà. كي حطينا الهريسه نتاعنا هكا تولي à la mexicaine، فهمت؟ À la mexicaine. À la mexicaine، متنوزه شوية هكا فيها. ما نزيدو paprika، à la tunisienne. À la tunisienne، متنوسه شويه. Tunisienne عطية شوية على ال mexicaine. Justement. ليه احنا ديما في اولاد الكوجينه ندلوكم بحاجة جديده، surtout الحاجة البنينه والموزوزه، هكا ولا؟ Surtout عندي 5 دقائق التالي، قلت لك اللي les épinards نتاعنا، السبناخ معناتها، اللي السبناخ نتاعنا ال couleur نتاعو ماهوش باش يتبدل. ومن بعد شيف شنو باش نعملوا؟ Donc حطينا البصل، حطينا champignons même، حطينا اسكالوب الفيرما. توا عندنا الريكوتا نحضروها. ريكوتا قيصر توا. ريكوتا قيصر نحضروها، اللي هي بنينه برشا و c'est très très légère. باهي برشا، قداش نحطوا شيف؟ باش نحطوا حكه. الحكه، باهي برشا. حكه كامله، donc نحضروها هوني. باش ناخذوا نرجعوا للحليب نتاعنا. ناتيلي. ناتيلي كالعاده. تحب نعاونك شيف نحط لنا الحليب؟ ناخذوا شوية جولدينا، تزيدني شويه. نزيدك شوية جولدينا. لا، شوية بركه، حاجة صغيره. هكا ça va؟ باهي، ما يسالش، voilà. ما يسالش. و les escalopes نتاعنا في العادة تعودنا نسمتوه في شوية ماء، donc ومن بعد نفتفتوه كل يوم، قصيناه en lamelles، نخليوه هكا باش كي تقص ال tarte نتاعك خفيف. ولا l'astuce اللي باش نقولها للسادة المشاهدين، الاسكالوب تاعنا c'est très léger، وناخذوا ديما اي حاجة عندنا في ال volaille، mais ال escalope هذا ناخذوا شوية citron، ديما اكل الغسله نتاعو بشوية قارص وشوية ماء، donc هكا هو، ما يستحق حتى شيء اخر. Déjà حتى في Déjà هكا كيما نراو propre برشا، voilà، نظيف ياسر. D'origine فيرما سليانه. فيرما سليانه، مرحبا بسليانه، اهلا وسهلا. Bien شويه. Bien sûr. Bien sûr chef، tout de suite. انت مشيت وانا باش نحط شوية حليب، ما يسالش. خاطر حليب ناتيلي قداش شيف حطينا؟ شويه، حاجة صغيره. شوية شويه، عينك ميزانك. باهي برشا شيف مؤمن، وين وصلنا؟ مانيش ناسيك، باش نحضر لك. قل لي. ال roulade بالهريسه. ما تقولش نسيل. اي بالهريسه باش نزيد الهريسه، donc les escalopes باش ندهنهم بالهريسه والا كيفاه؟ باش نحط شوية هريسه على خاطرك انت. على خاطر ما يسالش. À la tunisienne باش يكون roulade. مادام tu cales معناتها راهي حاجة بنينه برشا. لا ما بالحق وليد ملي بدينا نصوروا بالحق حتى في ال loge. شرحوا توا مع باش ايش نقول لك، la prochaine باش تهرب بينا، donc تحب برشا الهريسه ذارع. انا en fait قرويه. حبوا الهريسه. معروفين بالكفتاجي bien sûr والماكله الحارة. قل لي. تحية للقرويه. تحية للقرويه. تحية الولايات الكل. ولايات تونس كاملة تحية. papier. توا باش نوريك، توا باش نشوفك توا تنجم تحضر ال roulade ولا لا؟ ريت علاش قلت لك الكوجينه. ما فماش توا مهمة اخرى، انا كان نجيب papier ملح فلفل اكحل، عطيني مهمة صعيبة. مازلت في السنة الاولى انت. مازلت سنة اولى. مازلت سنة اولى. انا والله يا شيف حبيت نعمل pâtisserie من بعد معناتها في حياتي، اما ما واتتش الظروف، donc انا بالحق توا نحب نتعلم الكوجينه، ونتصور اللي يتبعوا فينا الكل بالحق هذيا فرصة باش يتعلموا حاجات، معناتها نخرجوا شوية من l'ordinaire، نخرجوا شوية من اللي مستانسين نطيبوا فيه، مقرونة، كسكسي، donc ال base نتاع اي ماكله، donc حتى المقرونه نحن مع ليبيدور خلينا نجربوا برشا حاجات جديدة، هكا ولا؟ صحيح. باهي برشا. باهي، هيا تو نشوفك حفظت درسك ولا لا؟ bien sûr باش نحطوا donc escalope الفيرما. اسكالوب. ونحطوا donc باذنجان وال jambon قبل كل شيء، صحيح. باش نحطوا نبدلوا شوية jambon كيف باش نحطوا. و bien sûr ما تنساش تكثر لي من جبن القيصر. لا لا جبن القيصر توا جوده حاجة هايلة برشا، ما يسالش ما زاد quand même المطعم تاع الهريسه. شيف مؤمن انت زاد اليوم عندك الجبن القيصري يظهر لي غادي. اي جبن ما يغيبش هكا. انت عندك جوده واحنا عندنا ادم. OK فاميليا واحدة. فاميليا واحدة. فاميليا واحدة. هما الزوز يجيو donc في les salades في les escalopes في اي حكاية كيما هكا ولا. هذايا نكتبوا عليه ايمان هذايا صحيح. باهي OK donc انا شيف وليد. لا لا احنا توا باش نحطوا هذه. سي نحن توا قربنا برشا برشا voilà. نجيب لك ال tarte chef. ال tarte باش نوريك حاجة ساعة اللي هي très importante. اقرب هوني باش تشوفها. ريتا هذه تسمى سكوما. انا كل ما نقرب سكوما بالطليان voilà. ال crème هذيك voilà كي باش تعمل الكريم هذيك والله حتى الهريسه شنو نقول لك عطات المفعول نتاعها بالكدا بالكدا. حتى اللون زاد. قلت لك توا عندنا 10 دقائق presque ولا 13 minutes اللي l'épinard شوف ال couleur نتاعو donc قاعد هو هذا الكل. الشكر والفضل لشكون يرجع هذا؟ bien sûr la TVS. TVS bien sûr. voilà هكا قربنا. تعطيني توا ال tarte. نجيب لك ال tarte tout de suite. tarte chef لازمنا نستناوها ديما حتى تبرد شوية والا لا؟ اي خليوها برد ما تقلقش، ما هي في المستحسن في العادة نتاعنا خليوها تبرد. خليوها تبرد. voilà وباش نزيدوها توا هكا قاعدين كيما هكا هذيك قاعدة تمشي على روحها ديكا ديكا، ونحن باش نعطيو هكا شوية فروماجات من اللوطه. قيصر جوده. قيصر جوده. باهي برشا. هكا كيما قلت لك بالعكس باش نعملوا كل شيء. من بعد بالسخانه وكل اي خاطر ديما normalement عرفتها كي من بعدك القصة justement من بعد نزيدوها شوية من الفوق والقصه نتاعنا تكون هكا. شايف نجموا نخليو نجموا من الفوق نزيدوا شوية emmental Président râpé. bien sûr bien sûr نحطوه في الوسط. اعطيني على Président نجموا ناخذوا عند الشيف مؤمن. نحضرها لك انا من توا. OK d'accord. نشكروا bien sûr groupe علاني على الفريجيدير الهايل وعلى les plaques donc نتاعنا وعلى ال four bien sûr. توا ريت هكا حطينا الريكوتا نتاعنا. ال fromage Président حاضر هوني. حطيت الريكوتا. حطينا الريكوتا نتاعنا اللي هي القيصر اللي باش تعطيك الصوص هكا crémeuse. crémeuse voilà. باهي برشا. لان c'est bon توا ولا عندي ال contexte نتاع الكوجينه صحيح و les recettes déjà قاعدة نحفظ فيهم. باش تعمل carnet لازم تعمل carnet. لا لا ما تعملش carnet يا شيف، ما تعملش carnet هي انا وياك كنا نساو. شيف ولي انتم تبارك الله ما تستحقوش des carnets. لا لا ولا بعد ساعات نستحقوا بعد ساعات. bien sûr. chef سؤال مهم جدا. bien sûr. ال sauce نتاعنا كي حضرناها نستناوها تبرد والا نزيدوها direct كيما توا باش نشوفوا justement كيما توا هكا directement باش نعملوا justement. باهي برشا معناتها الحكاية الكل تنجم تاخذ لك نص ساعة، تبدا من الاول تحضر ال pâte تحطها directement في ال four وتحضر الصوص نتاعك. واحنا اليوم بدلنا راهو خاطر عندنا برشا fromage. fromage بنين برشا، وعلى قد ما نزيدوا في الفروماج قيصر على قد ما ال goût يكون احسن. تونس كاملة مغرومه donc بال fromage، نحن خيرناه اليوم على خاطر. Voilà كيما راهو هكا قريب ça y est déjà même pas. باهي برشا شيف، شنو باش تحضر لنا اخر شيف؟ من بعد عندنا ملفي. Des surprises. Mille-feuille زاد بالريكوتا نتاعنا. ريكوتا قيصر حاجة برشا. خاطر انا نتصور اللي في العادة 99% من التوانسة يبخلوا على الملفي في الدار. في العادة الملفي نتاعنا نخدموا نعملوا الكريم وكل فازت، هذه باش نعملوها 100% italienne. Donc تدللنا اليوم في ايطاليا حاجة spéciale في ولاد الكوجينه. في ايطاليا تاكل الملفي بالريكوتا وتاكل برشا حاجة برشا من في الشارع. Justement. باهي برشا، يعطيك الصحة شيف وليد، يعطيك الصحة شيف مؤمن، انتم اللي تبعوا فينا الكل ما تبعدوش، خليكم معنا خاطر مازلنا راجعين ب les recettes لبنان و les plats المزيانين برشا.